مساء الفل. برشلونة وانتر ميلان، تحليل فيه كلام مهم جدا هيوضح لك انه ازاي على ارض الملعب برشلونة كان بيواجه صعوبات كبيرة جدا مع الاستحواذ، وهنشوف ايه هي مشكلة برشلونة مع الكرة، وهل برشلونة كان عنده مشكلة هجومية ولا بالمقابل انتر ميلان هو اللي كان بيدافع بشكل كويس جدا. وهنتكلم طبعا على تحليل الهدف وسر فوز انتر ميلان وخسارة برشلونة، ولكن كل تفاصيل هتكون في الفيديو. تعالوا بس معايا، المهم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وندخل بقى في التفاصيل. اول شيء وهو برشلونة مع الكرة في مرحلة البناء لما بيتعرض للضغط العالي، بالمقابل انتر ميلان انزاجي كان محضر بشكل جيد جدا والفريق عارف هو بيضغط ازاي. معروف ان مشكله انتر ميلان لما بيضغط ب 5-3-2 وبيضغط في الامام بثلاثي الوسط وثنائي الهجوم، بيكون عنده 5 لعيبه في ملعب الخصم، فغالبا بيخسر العدد، لان برشلونه مثلا هيكون معاه رباعي الدفاع مع ثلاثي الوسط مع الحارس، فبالتالي في زياده عدديه. لكن اللي حصل ان فرقه انتر ميلان كانت ذكيه جدا، فكان الضغط ما بيتمش على الربع الاول من الملعب، لا، الضغط بيتم من بدايه الربع الثاني من الملعب. زي ما انت شايف كده، هو ده الربع الثاني اللي فيه تمركز دي ماركو مع الثنائي لوتارو وكوريا، وخلفهم الثلاثي الوسط. زي ما انت شايف كده الكرة مع كريستنسن، روبرتو بيضغط عليه من الظهير الايسر في خطة 5-3-2 وهو دي ماركو، في حين الثنائي لوتارو وكوريا مع كريستنسن والمدافع جارسيا، وفي الوسط هتلاقي هنا باريلا مع بدري وهكان مع بوسكيتس ومختريان مع جافي. وهنا بقى مفيش ضغط على ماركوس الونسو لانه هو الظهير الايسر، هو اللي مش موجود في منطقة الكرة. لكن لما الكرة تترحل وتبقى في القلب او متجهة للطرف الايسر، هتلاقي سيرجي روبرتو هو اللي ما بيضغطش عليه، في حين دي ماركو بدل ما كان بيضغط على روبرتو هيرجع مع عثمان ديمبلي ومختريان كالعادة مع جافي. وطبعا زي ما انتم شايفين باريلا مع بدري، بوسكيتس معاه هكان، وسكرينيار بينزل يضغط على رافينا. شايفين ان سكرينيار بيضغط فين؟ من الربع الثاني من ملعب برشلونة، في حين ماتيو دارميان مع ماركوس الونسو ولوتارو وكوريا بيرحلوا مع قلبي الدفاع. هنا زي ما انت شايف اهو الضغط، اهو الضغط هنا على جارسيا، فبيمرر لالونسو بيضغط عليه من ماتيو دارميان، فبيلعب تمريره مباشره. مين هنا اللي نازل متقدم؟ سكرينيار، علشان يضغط على رافينا وما يسمحلوش بانه يكسب الكره. هنا حاله اخرى بتوضح لك الضغط بقى كان بيتم على فترات، واهو خلاص بقى احنا هنروح نضغط على تريشتجن، واللعيبه امامه خيارات التمرير كلها متراقبه، فبالتالي تريشتجن لما لعب كره طوليه كان ديفري ايضا متقدم ويتفوق في الهواء على روبرت ليفاندوفسكي. وهنا في الشوط الثاني في الدقيقه 65 برضو شايفين الضغط اهو، والتركيز على انه لاعبي انتر مش هيتحركوا غير لما الكره تخرج من تريشتجن لاحد المدافعين ثم يرحلوا، والتركيز على الضغط على بوسكيتس. فبالتالي هنا تريشتجن قرر انه يلعب كره مباشره في وسط الملعب، بنشوف باستوني بينزل يتقدم في المنتصف للضغط على عثمان ديمبلي وما يسمحلوش بانه يستلم الكره باريحيه. انتر ما كانش بيضغط دايما، ولكن لما كان بيقرر يضغط كان بيخنق برشلونة في عملية الضغط. هنا بقى برشلونة لما انتر يقرر يرجع للخلف دفاع في الربع الثاني من ملعبه اللي هو الثالث في برشلونة، هنا انتر بيدافع بال5-3-2. مشكلة ال5-3-2 عند انتر انه على جانبي الوسط، على جانبي هكان في الجهة اليمنى وعلى شمال او يسار مختريان بتظهر مساحات، والمساحات دي من خلالها برشلونة مع هيكل استحواذه على الكرة 3-2-5 بيخلق موقف 2 ضد 1 على الظهير ماتيو دارميان او دي ماركو. لكن ترحيل سكرينيار او ترحيل باستوني في الجهتين كان بيخلي الموقف 2 ضد 2. زي ما انت شايف كده هنا على سبيل المثال برشلونة 3-2-5، روبرتو مع كريستنسن وجارسيا، الخط الثاني بوسكيتس وبدري، الخط الثالث الونسو اللي فات على اقصى اليسار، ديمبلي على اقصى اليمين، جافي ورافينا في انصاف المساحات اليمنى واليسرى خلف روبرت ليفاندوفسكي. فالكرة هنا مع روبرتو في الجهة اليمنى بنشوف الضغط رايح عليه من مختريان وترحيل ثنائي الهجوم كوريا ولوتارو علشان يعزلوا بدري وبوسكيتس عن حامل الكرة، وحتى ديمبلي وجافي 2 ضد
2 على باستوني ودي ماركو. هنا شايفين بقى فرقة الانتر كانت مشكلتها في الترحيل، يعني لما برشلونة يرحل الكرة بشكل اسرع بتظهر مساحة على جانبي وسط انتر، ولكن الحقيقة الترحيل الدفاعي من انتر في النهاية، يعني هنا مثلا زي ما انت شايف مثلا في 3 ضد 2 على ماتيو دارميان وسكرينيار بتقدم الونسو مع رافينا ودعم ليفاندوفسكي لمنطقة الكرة. فهنا لما نشوف تمرير ليفاندوفسكي ثم بيمرر لرافينا وهنا 3 ضد 3، ثم الترحيل السريع للانتر وبطء برشلونة في عملية الانتقال بطول او بعرض الملعب، ده بيأخرهم، فبالتالي بيخلي التفوق العدد الانتر اللي هنا في موقف 5 ضد 3. وفي الجهة اليسرى يبقى شايفين هنا برضو حالة تانية بتوضح 6 ضد 4. وهنا بقى الترحيل ككتلة واحدة لفرقة الانتر اللي الحقيقة قدموا مباراة دفاعية عظيمة جدا زي ما انتم شايفين هنا ال10 لعيبة والتركيز على منطقة الكرة وهي الجهة اليسرى عند برشلونة. لما نروح للجهة اليمنى لبرشلونة فهي كانت الأخطر، عثمان ديمبلي كان أفضل من رافينا، ولكن برضو كان ديمبلي بيتعرض لمواقف كتير 1 ضد 2، ولكن علشان ديمبلي أمهر من رافينا فديمبلي في أوقات في عدة مرات يعني حوالي 3 4 5 مرات كان بيتفوق وبيراوغ ويصنع الخطورة. زي ما انت شايف برضو الزيادة العددية للإنتر في مناطقه الدفاعية ب10 لعيبة أو 9 لعيبة ضد 5 أو 6 من برشلونة. هنا برضو العمق برضو في ترحيل، والعمق كان يعني بيميز في إنتر إنه سكرينيار يخرج يغطي مع باريلا، او انه لو الكرة هنا عند جافي فيخرج باستوني يسيب مكانه في الدفاع الخماسي علشان ما يسمحش بتفوق لبرشلونة في الخط الثاني ضد وسط انتر. فبنشوف هنا باستوني يضغط على جافي، ثم هنا جافي لما يلعب لرافينا روبرتو يروح يلعب لرافينا، هتلاقي هنا برضو في ترحيل جيد لانتر واصبحوا في موقف عددي 3 ضد 2. هنا موقف عددي تاني 5 ضد 3، وهنا كتلة واحدة انتر بيدافعوا ب10 لعيبة بشكل مميز جدا. اذا قبل ما برشلونة يكون سلبي او سيء مع الكرة فبالمقابل انتر كان جيد جدا على المستوى الدفاعي، لدرجة ان برشلونة هجماته كانت قليلة جدا. وهنا مثلا فهي هجمة مش لعب مفتوح بل هجمة من تحول هجومي، بوسكيتس بيلعب لعثمان ديمبلي اللي في النهاية بعد ما راوغ وصل لل18، وبرضه الموقف عددي لصالح انتر 4 ضد 3. ديمبلي في النهاية لعب لرافينا ولكن رافينا ما انهاش الهجمة بالشكل المثالي. وهنا عثمان ديمبلي زي ما انتم شايفين برضه الراجل كان يقدر يعني يخلص كورته ولكن اتقلبت بهجمة مرتدة. وهنا برضو عثمان ديمبلي كان يقدر يسجل هدف ولكن التسديدة كانت في الشبكة من بره. وهنا برضو تسديدة من عثمان ديمبلي اللي الحقيقة كان اخطر لاعب برشلونة في الخط الامامي. وهنا فرصة ديمبلي لعبها من فاول لبوسكيتس ولكن بوسكيتس ما كانش موفق في انه يخلص الكرة هدف ويتعادل لبرشلونة. ولما نروح لاحصائيات المباراة هنلاقي استحواذ لبرشلونة 72% بالمقابل 28 لإنتر، ومع ذلك برشلونة له 7 تسديدات فقط ضد 5 لإنتر، و2 من برشلونة ضد إنتر 2 برضو من ما بين ال3 خشبات. ولكن الشيء السلبي اللي كان عند برشلونة في اللقاء من وجهة نظر الشخصية انه في مثل هكذا مباريات انت مطالب بانك تشتغل بشكل جيد وايجابي على الكرات الثابتة والركنيات. هنا انتر له 3 ركنيات بالمقابل برشلونة له 13 ركنية، ومع ذلك برشلونة ما قدرش يسجل على الاقل هدف واحد من 13 ركنية. تعالوا بقى معايا علشان نشوف الشيء اللي كان جيد في برشلونة هو سرعة استرجاع الكرة واللي سمح له بالاستحواذ لفترات كبيرة في المباراة. والاستحواذ او سرعة استرجاع الكرة كان بيجي من خلال ان اللعيبة متمركزة بشكل جيد قريبين من الكرة، عندهم سرعة في الارتداد فبيصنعوا تفوق عددي في الضغط العكسي. فهنا مثلا برشلونة ب6 ضد 3، وهنا زي ما انتم شايفين برضو برشلونة شبكة الضغط العكسي 8 ضد 2. فبالتالي برشلونة منع انتر من انه يعمل هجمات مرتدة. لكن طيب خطورة انتر كانت فين تكتيكيا؟ هقول لك. انتر لما برشلونة يضغط عليه وانتر يقرر يخرج بالكرة من على الارض
كان بيعرف يخرج بالكرة في العديد من المرات. يعني هنا على سبيل المثال الضغط من جافي ورافينا وديمبلي خلف ليفاندوفسكي بيضغط على اونانا، فهنا اونانا بيلعب لباستوني. لاحظ هنا لاعبي برشلونة بيرحلوا في عملية الضغط على وسط انتر باريلا وهكان ومختريان، لكن كانت فكرة انزاجي ان الكرة لما تروح عند باستوني يعمل ايه؟ في الجهة اليسرى يبدل اللعب على طول في الجهة اليمنى عند باريلا ومختريان، ثم نشوف نزول لوتارو فيكون مثلث في الجهة اليمنى، ونفس الشيء في الجهة اليسرى تلاقي مختريان لاعب الوسط امامه دي ماركو اللي فتح على الخط، نفس دارميان وكوريا بيربط معاهم ويعمل المثلث، في حين هكان هو اللي تحت باريلا ومختريان وبرضه يعمل مثلث لما الفريق يقدر يخرج بالكرة بطول الملعب. هنا حالة تانية برشلونة بيضغط هنا ب6 لعيبة، ودي فري عمل تمريرة ضربت ال6 لعيبة تروح لكوريا اللي كان بيسقط وهو او لوتارو لطلب الكرة بين الخطوط. هنا لعبة تانية بتوضح لك برشلونة عايز يعمل مصيدة ضغط وهي على الاطراف، انه يضغط على عمق وسط انتر هكان وهكان باريلا ومختريان، ثم توجيه الفريق للاطراف، ولكن انتر كان سريع في انه يمرر بسرعه اونانا لدارميان، ودارميان على طول هنا بيسبق الونسو ثم يمرر لمارتينيز اللي بينزل يربط، وبتتوفر مساحه للمارتينيز لان جافي كان يعني مسحوب من باريلا على الخط، فبالتالي توفرت مساحه للوتارو اللي بيلعب لها كان، ثم على طول تبديل اللعب للجهه اليسرى هكان لدي ماركو. هنا دي ماركو هيلعب ايه؟ هيستلم الكرة ويروح يلعب في المساحه خلف روبرتو، لان انت رحلت اللعب بسرعه، فهنا برشلونه عنده بطء في الارتداد والترحيل. مختاريان هيهرب في المساحه ما بين كريستنسن وروبرتو علشان يستلم تمريره دي ماركو يعمل العرضيه، ولكن كانت تغطيه مثاليه عكسيه من بدري في ال6 ياردة. هنا لعبه اخرى بتوضح لك نزول كوريا والدعم في منطقه الكره. هنا زي ما انت شايف مختاريان بيسحب معاه بوسكيتس وديمبلي، في حين تتوفر مساحه هنا باستوني بيلعبها لكوريا، ولذلك انتر كان بيقدر يستحوذ على الكره لما بيحب يستحوذ عليها او يتدرج بالكره، ولكن انتر كان عنده رعونه شويه في عمليه الاستحواذ. هنا بقى بدايه الهدف اللي سجله انتر. الهدف بدأ بضغط فاشل وسيء من برشلونة. هنا رافينا رايح يضغط على ديفري، وطبعا بوسكيتس مع مختريان، وزي ما انتم شايفين جافي مع هكان وليفاندوفسكي رايح لسكرينيار، وديمبلي مع طبعا دي ماركو. لاحظ هنا باستوني بيلعب لديفري ضغط عليه من اللاعب من رافينا، فعلى طول لعب لباستوني. باستوني هنا بقى بيعمل ايه؟ بيعمل تمريره مباشره للي بيدعم كوريا هنا هيلعب لدي ماركو. دي ماركو هنا عمل ايه؟ بدل اللعب زي قلت لك من شويه فكره انزاجي، بدل اللعب من الجهه اليسرى للجهه اليمنى، حيث ماتيو دارميان وباريلا موقف 2 ضد 1 على الونسو. دارميان اخذ الكره وراح، وطبعا باريلا سحب الونسو وفر مساحه. دارميان هيلعبها لموقف 3 ضد 2، الثنائي لوتارو وكوريا بيهاجموا المساحه ومعاهم كمان دي ماركو، فاتلعبت الكره. كوريا استلم وسدد، ولكن خبطت في كريستنسن، ثم جت للوتارو فسدد، خبط الثاني في المدافعين، ثم راحت لدي ماركو استلم ولعب لهكان اللي بياخد نظره استباقيه على موقف تريشتيجن، ثم هنا هكان الكره جت له وعمل ايه؟ عمل تسديده على طول، كتم وش رجله عشان يحطها على يمين تريشتيجن اللي توقع انه هيروح للجهه اليسرى. شايفين هنا تريشتيجن جسمه مايل شويه للجهه اليسرى، يعني وضعيته ان هو عايز يروح هناك، هو توقع ما لعبش على النظر، مفترض تسديده مكانها بعيد يبقى العب على النظر واروح، وثم اعمل ايه؟ احرك رجل خطوه على الاقل، لكن هنا رجله كانت ثابته فعمل التراينج من مكانه، فبالتالي الكره كانت سريعه جدا، فهنا ما لحقهاش لان الكره زي ما انت شايف قويه جدا، فراحت على يمين تيرشتجن. هنا احد فرص انتر واللي كانت قليله جدا في المباراه، تسديدات من خارج ال 18، هنا واحده منها كان وهنا اخرى من لوتارو، والاثنين تصدى لهم تيرشتجن. بكده اكون وصلت لختام الحلقه. في النهايه ما تنساش تدعمني بلايك للفيديو، تشترك في القناه وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصلك كل جديد، وما تنساش تكتب تعليق تقول لي عايز الفيديو الجاي عن تحليل مباراه مين. كان معاكم احمد سامي من قناتكم تكتيكانو، دمتم في رعايه الله.